في دايما توازن بين الكذب والحقيقة، عادة الفنان بيحافظ عليها، اللي أنا ما بملكها، ما عندي ميزان بين الكذب والحقيقة، كتير على طبيعتي معكم. وأحيانا المشروع الفني تبعك بيتضارب مع حقيقتك، وأنا ما بدي يصير هذا الشيء، يعني بدي أكون حقيقي، وحتى مشروعي الفني يكون بيشبهني وعم ينضج معي، وهذا الشيء كتير صعب يتحقق، ما بتخيلوا قد إيه صعب يتحقق. يعبرني رب جمهور مصر. الو الو، لساتهم شعراتك منكوشين رغم انك صرت عنهم يا حبي، لانه انا وعدتكم ما اتغير عليكم، بس صرح شعراتي عرفوا انه الشي عم يتغير. واللي كنت عم حاوكيكم حوككوني يعني اسف. الله، احلى شيء لحد الان هو اعتدال الجو. لو بدك تغني ديو مع شخصية كرتونية، شو تكون الشخصية؟ شخصية كرتونية؟ ميكي ماوس. إذا بدي أعطيك آلة زمن، بتروح على الماضي أو بتروح على المستقبل؟ إذا بتعطيني آلة زمن ببيعها.